خل اشوفكم هنا ال Cybertruck او منتجات تسلا الاخيرة، وبالذات هي ال Cybertruck اجتي ما بيها مفاتيح، ما بيها switch، يجي وياها كارت. شوفوا، هذا مجرد كارت. زين، من تجي عليها تريد تفتحها وهي مقفلة، بس هذا تخليه هنا. شوف، انفتحت الهاي رأسا. شو تدوس هنا، فتحت. هنا تريد تمشي بيها، تريد تشغلها وتمشي. خل اسد الباب اول شي. زين، تجي هنا، مجرد تخلي الكارت هنا. زين، صار بيها ايعاز، ادوس brake، فتحت. شي يصير عندك هنا؟ تقدر تحول بال gear، وتقدر هنا اللي فوق مالت ال gear هماتين، شوفه هذه، تقدر منها تدوس D، وتقدر من الشاشة. هسه متحركت شوية، هسه وقفت. اقدر من الشاشة هماتين اتحكم. شوفه، وقفت. تجي التحكمات مال الشاشة والالعاب مالتها والشغلات هاي، السوالف كلها موجودة، وكلها برامج شلون الايفون، تحمل برنامج وتشتغل عليه. خل اشوفكم هاي هنا مال الترفيه مال تسلا، هذا الترفيه مالته، او اقصد هنا انا اقدر اغير الراب يسموه هنا مالتها، انه اقدر اغير شكل السيارة. شو شلون اغيره؟ هذا هنا، طبعا هو هذا هنا تقدر تقول عليه منتج.